حاولنا نلعبوا هذه المقابله، نطبقوا التعليمات ديال السي امين من ناحية ال transition وال jeu en avant. الحمد لله غاديين في الطريق الصحيح، كنتمناو من الله نكونوا مزيانين في المستقبل. ال préparation غادية مزيان، غادي كنخدموا مع داكشي اللي بغا، عارفين انه هو اللي غادي يعاوننا ان شاء الله اننا ندخلوا البطولة بكامل الجاهزيه. انه راه كيعرف première division، كيعرف شنو كيخدم، ان شاء الله ما يكون غير الخير. وكنتمناو من الجمهور المسفيوي يعاوننا، ان شاء الله ما يكون غير الخير.